السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا اللي غادي يكون على التي دي ديال لا فيزيك ستاتيستيك. دونك غادي نبداو نيشان بسيري 2 سيري 1. جو بونس با غادي نديرها حيت فيها غير لي رابيل ماتيماتيك و لي كالكول على لي زوبيراتور. دونك هادوك لي ديمونستراسيون ديجا شفتوهم في لا ميكانيك كوانتيك. دونك الكور خدمنا على الاخر على فاكولتي ديال دار معرض فاس. دونك تي دي غنحاولو نديرو على ديال l'université Mohamed V Rabat. Donc, on va l'exercice 1 on considère un système formé de trois particules classiques identiques, donc la classique identique, sans interaction se déplaçant sur l'axe OX entre deux murs réfléchissants situés entre X0 et L. Donc, on va exprimer l'énergie totale du système des trois particules en fonction des variables. Donc, on va donc je pense série 2. اوكي دونك اللي بغا الاخر ما ينساش خلينا ميساج في لاباج غنصيفطو له السيري وكوريجي ديالها. دونك اوكي دونك اول حاجه طلبوا منا لينيرجي توتال. بيان سور هنا كتعرفوا بان بارتيكول ليبر لينيرجي سينيتيك ديالها ايت ايكال ا زيرو. دونك هادي معنات بارتيكول ليبر يعني سونز انتراكسيون، يعني لينيرجي بوتونسييل ايت ايكال ا زيرو. دونك لينيرجي توتال الي بيرموسينيتيك puisqu'elle est égale à 0, donc elle dit P au carré sur 2m, P2 au carré sur 2m, P3 au carré sur 2m. Donc il y a l'énergie totale, donc thermocinétique. Question de Tania, on se propose de calculer de manière classique le nombre de micro-états accessibles. Donc on a dit les micro-états accessibles. أول حاجة غادي نديفيني l'espace de phase associé, غادي نديفيني l'axor ديالو, dimension ديالو. Donc, puisque هنا عندي une particule, يعني عندي particule trois particules ب une dimension. Donc هيا يعني trois particules و chaque particule عندها x px. اوكي يعني يعني شحال عندي احداثيات، شنو هي الديمونسيون. مثلا هذه هي البارتيكول واحد، البارتيكول جوج كاينه في x جوج بي جوج x، بارتيكول x 3 كاينه في بي 3 x. دونك شحال عندي مكوبل هنايا، عندي 3 ديال لي كوبل، يعني عندي 6 ديال لي فاريبل، يعني الديمونسيون ديال ليسباس دو فاز يكون فيه 6. اوكي دونك هذه هي الديمونسيون ديال ليسباس دو فاز. ما يمكنليش نرسم بيان سور اسباس 6 ديمونسيون. دونك اللي يمكن لي ندير هذا كندير غير ريبريزونطاسيون، مثلا بي واحد بي جوج بي 3 هكا، اكس واحد اكس جوج اكس 3. اوكي دونك شاك ايتا اللي كاركتيريزي باغ لا دوني ديال 6 ديال لي فاريبل. قال لي من بعد كالكولي خصني نحسب في او توتال، يعني لو نومبر دو ميكرو ايتا اكسيسيبل دون لينيرجي est inférieur à E. دونك ليكسبريسيون اللي غادي نخدمو بها هي هاد ليكسبريسيون هادي، لو نومبر دو ميكرو ايتا اكسيسيبل هي لو نومبر جلوبال ديال لي ميكرو ايتا اللي عندي فواحد الفوليوم، ساشون بان هاد لو فوليوم اللي ديتيرميني بواحد لينيرجي. دونك هاد لي ميكرو ايتا تيل كو او est inférieur à E، يعني اللي عندي لداخل هاد لينيرجي هادي، يعني هذه هي لا كونديسيون، يعني او لينيرجي ديال هاد الميكرو ايتا خصها تكون انفيريور ا او توتال. اوكي دونك خصني دابا نحسب شحال عندي من هاد ايتا هنايا في الكلاسيك. دونك فاش كنخدم ليسباس دو فاز، دونك الميكرو ايتا كنطبق هاد العلاقه هادي اللي هي لو نومبر دو ميكرو ايتا جلوبال اللي عندي في او تيغال او تي، كنقسم على هاد الفاكتور ديال الملتيبليسيتي اللي هو ام، ونضربو في الفوليوم اليمون اش mv. donc avec v هو le volume ديال une cellule، يعني هو h à la puissance 3. m هو كما قلت لكم فاكتور ملتيبليسيتي، حنا نشوفو كنديرو نحسبوه. v كي كندير نجبدها نورمالمون هاد بوتي في هو نورمالمون كندير h à la puissance la dimension ديال l'espace de phase وكنقسمها على جوج. دونك هادي هي لا غولاسيون عقلوا عليها، هاد v هي h à la puissance dimension على جوج. ديمونسيون ديال l'espace de phase قلنا هي 6، دونك 6 مقسومة على جوج هي 3. الملتيبليسيتي est égale à n factoriel. علاش؟ حيت عندي دي بارتيكول اللي هما قال لي في لينونسي دي بارتيكول ايدونتيك انديسيرنابل. دونك دابا غادي ندوزو نحسبو الاوميغا ديالنا. دونك اوميغا كما قلنا هي هادي، من بعد ما قلنا بان ام هي ان فاكتوريال اللي هي 3 فاكتوريال، حيت عندي 3 بارتيكول اللي هما ايدونتيك انديسيرنابل. دونك خصني ندوز نحسب هاد الانتيغرال هذا اللي قلنا. دونك خصني نحسب هاد اوميغا هادي،
اوميغا هادي ديفينيسيون ديالها هي لانتيغرال ديال دي ديال طو اللي كنا شفنا في ليسباس دو فاز افيك دي طو هو البرودوي من اي تيغال 1 حتى ل ان ديال دي كيو ديال بي افيك لينيرجي بيان سور عندي هاد لا كونديسيون او هاد لا كونترانت او انفيريور ا او 1 دونك ما عليكم غير تعوضوا دي كيو هي دي اكس 1 دي اكس 2 دي اكس 3 و دي بي اي هي دي بي 1 دي بي 2 دي بي 3 دونك خصني نحسب هاد الانتيغرال هذا بيان سور بان هاد لي زيكس سون انديبوندونت بلي بي دونك هاد الانتيغرال يمكن لي نفرقو دونك كنعرف هنا هاد الانتيغرال هذا راه نورمالمون فيه 6 ديال لي ديمونسيون حيت كنانتيغري على ديت اكس ديت ايكغيك ديت زد ديت اكس 1 ديت اكس 2 ديت اكس 3 وديت بي 1 ديت بي 2 دونك هذا راه 6 ديال لي ديمونسيون يعني في 6 ديال لي زانتيغرال دونك يمكن لي نكتب هادي على شكل الانتيغرال ديال ديت اكس 1 من 0 حتى ل 0 حتى ل ديت اكس 2 ومن 0 حتى ل ديال ديت اكس 3 ولكن لي بي ما عنديش الحق نفرقهم علاش ديت بي 1 ديت بي 2 ديت بي 3 حيت هاد بي 1 كتجمعهم واحد العلاقه عندك بي كاري بي 1 كاري زائد بي 2 كاري زائد بي 3 كاري شحال كتساوي دوزيام او اولا كتساوي غاسين ديال دوزيام او او كاري يعني بيناتهم واحد العلاقه يعني غادي يبقى لي هاد الانتيغرال هذا خصني نحسبو اوكي دونك خلاص هادو هما ال دونك هادي اكس ديد اكس 1 هي ال دونك كتجيني ال على بيسونس 3 فوا الانتيغرال ديال هادشي دونك هادي شنو هي هاد ليكواسيون هاد ليكواسيون اللي عندي هنايا هادي راه كتشبه الاكس او كاري بلس اي كاري بلس زد كاري كتساوي ار كاري دونك هادي ليكواسيون دون سفير دو ريون بوتي ار دونك شنو كيلعب لي الدور ديال بوتي ار هنايا هو هاد الغاسين ديال دوزيام او وشنو هو الانتيغرال ديال سفير دو ريون دوزيام او شنو هو هنا ما تنساوش بان هادي راه هي او انفيريور ا او توتال يعني كنهتم غير بالداخل ديال السفير هي 4 على 3 بي فوا ار 3 شنو اللي كيلعب ليا الدور ديال بوتيت ار قلنا هو دوزيام او غاسين دونك وكلشي على بويسونس 3 دونك كتجيني 3 دومي اوكي دونك هذا هو الاوميغا اللي عندي هنايا دونك دابا ما عليكم غير تعوضوا ام بقيمتها و في بقيمتها وهاد اوميغا هذا بقيمتها اوكي دونك انا حط لكم شنو غادي نلقاو هنايا دونك هادشي اللي قلنا que P1 زائد او كاري زائد P2 او كاري زائد P3 انفيريور ا دوزيام او توتال دونك غيبقى لي هاد لانتيغرال هذا خصني نحسبو دونك الا كنت في ان ديمونسيون الا كانت عندي ديد P1 تيل كو P1 انفيريور ا سي دونك هذا هو لانتيغرال ما بين ناقص سي و سي ديال ديد P1 اللي هو جوج سي الا كنت في دو ديمونسيون هو لانتيغرال ديال السيركل دونك الا كانت عندي لانتيغرال ديال واحد ديد اكس ديد ايكغيك تيل كو اكس كاري بلس ايكغيك كاري انفيريور مثلا ار كاري هذا راه هو لانتيغرال ديال هاد ديال ديسك هو لا سيرفاس ديال ديسك وشنو هو لا سيرفاس ديال ديسك هو بي ار كاري اوكي اولا هنايا دونك هي ديك بي ار كاري ولا بي سي كاري الا كان السي سميت انا هذا هو ار دونك سميت الغيون ديال هذا هو ار بوتيت ار دونك لانتيغرال يكون هو بي ار كاري ولا كان في 3 ديمونسيون غادي يكون هو الفوليوم دون سفير و لو ريون ديالها هو هاد غاسين 2 او تي دونك في الاخر تعوضوا فيه اللي هي لو نومبر ديتا دو لينيرجي ايت انفيريور او توتال غتلقاو هاد ليكسبريسيون هادي اوكي دونك ندوزو كيسيون واحده اخرى exprimer en fonction de phi le nombre de microétats au système donc il a pris le nombre d'états حيت قلنا في هي لو نومبر ديتا دو لينيرجي ايت انفيريور او دونك الا بغيت اوميغا كل واحد شنو كينوطيها دونك كنسميها اوميغا هي لو نومبر ديتا دو لينيرجي ايت انتر او اي او بلس ديت او هي الديريفي دونك ما تنساوش كاين واحد العلاقه ما بين نورمالمون ما عرفت شنو كتسميوها مي نورمالمون كنسميها اوميغا ماشي هي ديك اوميغا اللي ديفينيت قبيلات دونك هذه هي لو نومبر دونك هذه بار ديفينيسيون هي لو نومبر دو ميكرو ايتا دو لينيرجي اي dans l'intervalle E plus delta E. Ok. Donc, il y a une relation entre oméga E et phi E. Il y a une dérivée de phi E par rapport à d E. Oméga E, donc, tu as la dérivée par rapport à E. Il y a bien sûr un E. Pour la dérivée, tu as 3 demi. Tu as E
3 دومي ناقص واحد اللي هي 1 دومي. دونك هذه هي هكا كنديرو نخرجو اوميغا. دونك نشوفو واش كاين شي اضافه. دونك ما كاين حتى شي اضافه، اولا كيسميوها هما هاد اوميغا هكا احسن باش ما نخلطوش مع ديك اوميغا. دونك سميوها نتوما هكا غاما، سميوها غاما احسن، اللي هي في هادي. و بويسك هادي راه هي الديفينيسيون ديال الديريفي. دونك هادي راه هي نورمالمون بحال اللي عندك اف دو اكس زائد ديد اكس ناقص اف دو اكس مقسومه على ديد اكس. هادي شنو هي؟ هادي هي لا ديفينيسيون ديال الديريفي دو اف. الا جبتي ديد اكس جبتيها لهنا غتجيك هادي هي اف بريم في ديد اكس. دونك هادي هي في بريم في الدي ديال او، حيت هنا اللي كيلعب لي الدور ديال اكس هو او. دونك هادشي اللي قلنا. دونك هادشي يمكن لكم تكتبوها نيشان، يمكن لكم تكتبوا اوميغا اولا غاما ديال او تي هي الديريفي فوا دلتا او، وغادي تلقاو هي هاد ليكسبريسيون هادي. دونك نتلاقاو في فيديو واحد اخر، تمرين واحد اخر. تاو ما تنساوش تخلوني شي ابوني وشي جيم. الا ما فهمتوش شي حاجه خلوني شي كومونتير باش بغيتو تشكرونا. حتى يخليها في كومونتير. تاو